يعاني ابن عرس مشكلة، فبكل بساطة لا يستطيع أن يتوقف عن القتل، لا يستطيع أن يتوقف عن مطاردة الطرائد. يبلغ طوله 13 سنتيمترا فقط، وهو آكل اللحوم الحقيقي الأصغر حجما في العالم، وهو مرتبط بحيوانات الشره والغرير. إذن لا تدعوا هذا الوجه يخدعكم. إن أيضه سريع حتى إنه يحتاج إلى أكل ما يعادل أكثر من ثلث وزنه، أي إلى 10 وجبات يومياً. من الجيد أن ابن عرس يتكيف بشكل مثالي مع حياة الصياد الوحيد التي يعيشها. لديه عمود فقري طويل ومرن، فيصبح جسمه كله بمثابة ملزمة تعصر الطريدة بقوة. يشبه فكاه وأنيابه فكي الأسد وأنيابه، ما يمكنه من تمزيق جمجمة الطريدة بكل سهولة. لا يتوقف إلا لأكل دماغ الضحية كله، ما يمنحه طاقة كبيرة. ليس لديه الوقت ليرتاح الآن، فغريزة القتل لديه تدفعه إلى العودة للمطاردة. فيزداد عدد جثث طرائده. إنه قاتل تسلسلي يحب تجميع جثث ضحاياه. يقتل أي شيء يتحرك تقريبا. لكن هذا يبدو مشبوها. إن حجمه مناسب، لكن ألوانه بالطبع غير مناسبة. يصدر السمندر الناري السم. تفر الفئران القريبة منه إلى جحورها. لكن ابن عرس يستطيع أن يسمع الأصوات ما فوق السمعية التي تصدرها القوارض. فحيث يستطيع رأسه أن يدخل، يستطيع جسمه أن يتبعه. حتى الظلام الدامس لا يمكنه أن يوقف ابن عرس. يستعمل في هذه الحال خطمه وأذنيه للرؤية. لا يهرب منه سوى الحيوانات السريعة والمحظوظة جدا. لكن خسارة طريدة واحدة ليست كارثة بالنسبة إليه.
يعثر على حيوانات ابن عرس وقربها مجموعة تصل إلى 50 جثة مجتمعة. لكن هذا الحيوان المفترس الصغير الذي يعيش في غابات ترانسلفانيا يتقاسم هذه الغابات مع حيوان يتمتع بشهية أكبر منه. لا تزال تجول الدببة الضخمة في هذه الامتدادات الأخيرة